بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم وفيديو جديد ان شاء الله. اليوم غادي نفصلوا غوب او فستان ديال البنية العمر ما بين 5 سنوات 6 سنوات، وممكن يعني نوريكم كيفاش تاخذوا العبارات باش ممكن انكم تصايبوا حتى الا كانت البنية اقل من هذا السن او لا اكثر منه. donc كناخذوا الثوب ان شاء الله. الثوب كيف ما شفتوا كنديروه على زوج. مهم هذه شبكة وغيكون عندها التبطين ديالها من الداخل، يعني اي شبكة ممكن تاخذوها. هذا طرف كان عندي شيط، donc عاودت تنيتو مرة اخرى ولا تنيتو على جوج، وعاودت تنيتو مرة اخرى عليا ولا متني على 4، وعاد باش درتو على شكل مثلث. اذا ولا الثوب عندي مطوي على 8. غنشد العبار ديال الدورة ديال الحزام كما شفتوه بالمتر، ونشد انتنيها على 8 مرات باش نعرف شحال غادي يعطيني. عطاني هنايا 7 سنتيمتر. هذه هي الدورة ديال الحزام ديال البنية مقسومة على 8، اولا تشدوا غير المتر وتنيوه على جوج، تعاودوا تنيوه مرة اخرى يولي على 4، وتنيوه المرة الثالثة يولي على 8. donc كنشد العبار ديالي، كنشوف كنهبط من هذيك الفوق من الراس ديال هاد الثانية، وتنشوف فين عندي هذيك 7 سنتيمتر، ومن بعد كنشوف القياس، كندور هذاك القياس ديالي هكا. donc باش كيكون عندي العبار مقاد. donc وكنشد هنايا كنشوف الطول اللي بغيت ندير البنية من الحزام، كتعبروا من الحزام للطول فين بغيتوه، فوق الركبة تحت الركبة حتى لين بغيتوه. donc نفس القياس غنمشي للجهة الاخرى وغندير نفس العبار اللي خديت، وغادي نمشي للجهة هنا كنأكد القياس. donc غنمشي للوسط عاوتاني، غناخذ نفس القياس اللي خديته، ونبقى غادي نبقى ندور المتر باش تجيني الكسوة الدورة ديالها مقاده، يعني القياس ديالها يكون مقاد، تجي الدورة مقاده. donc دابا غادي نشد، غادي نلاقي هاد النقاط. واخا راه الثوب مع فيه موزون وهذا ما بغاش يمشي لي فيه هذا ال marqueur. انا غنحاول نصايب الدورة نقادها. هنا خرجت على العبارة، انا عاودت قاديته صافي. دابا غادي نقطع الثوب ديالي، voilà، نقطع من التحت ونعاود نقطع من الفوق. voilà، donc دابا ساليت الصايه ديالي، الصايه ديال la robe اولا ديال الفستان، القطعة التحتانيه تتشوفوها كيفاش غادي تجي. كتجي روعه. voilà، شفتوها كي كتجي تبارك الله، كتجي كلوش، كتجي دايرة، تجي غزاله. دابا غادي نفصل القطعة الفوقانيه ديال الفستان. بالنسبة للقطعه الفوقانيه ديال الفستان، انايا درت في القياس. donc خديت من الصدر، القياس من الصدر حتى الحزام، يعني الطول من الصدر للحزام لقيتها 13 سنتيمتر هي اللي درت، وفي العرض ديالو درت العرض ديال دوره الصدر. donc خديت قطعت جوج ديال الطرف، واحد زيد على الاخر متني على جوج وزيد عليه ب1 سنتيمتر. هذيك 1 سنتيمتر هي ديال السلسلة، حيت غادي نتني سنتيمتر هكا وسنتيمتر هكا، وغادي تنقص لي كيف ما غنوريكم هانتو. يعني الجهة التحتانيه هي اللي غتكون فيها السلسلة، فانا تنيت فيها زدت فيها سنتيمتر في هذا الطرف وسنتيمتر في الطرف الاخر. دابا غادي ندير لها سميطات. donc القياس ديال السميطات كان فيهم 20 على 10، donc درت في الطول ديالهم 20 سنتيمتر. كيف ما كتشوفوا هنا راه الثوب متني على جوج. باش غادي نخرجوا السمطات دقه واحده. donc الطول ديالهم 20 سنتيمتر، وبالنسبة للعرض فدرت فيه 10 سنتيمتر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. انا نقطع السميطات ديولي. المهم كنحاول نقادهم. المهم انا ما غنتنيهمش هكا، غادي نتنيهم على جوج، حيت هكا غيجيو عراض. تنيتهم على جوج، ملي بغيت نخيط راني تنيتهم على جوج. تنوريكم كيفاش. ها هو تي غير ما بغاش يزكالي مع شبكة قاصحة شوية باش نوريكم. المهم هذاك الثوب غادي نشدو، غادي نتنيه، غنخيطو، غنتنيه على جوج، وعاد باش غادي نلصقو. دابا غادي نمشيو نفصل الفراشة اللي غنديرها في الجنب ديال الكسوة، ومن بعد غادي نفصل الحزام.